نعمل على نصابنا التعليمي والديني إن شاء الله. عندي سؤال: كيف يتعامل النقد الشرعي مع المفاهيم المركزية في الأخلاقيات الطبية مثل الاستقلالية autonomy وحق المريض في اتخاذ القرار؟ السؤال الرابع، عفوا دقيقة أنا سأرجع لكم بس أفصل الصفحة. مع معطيات العصر يكون مؤصل شرعيا بشكل كافي، ثم بعد ذلك لابد أن يكون موقنا، هو مؤمنا بقضيته، مؤمن أن هذه